محمد بن سلمان للسعوديين بالإعدام الجماعي سأحكم. 81 شخصاً أعدمتهم السلطات السعودية يوم 12 آذار مارس 2022. بموازاة التبعات الحقوقية للجريمة، ثمة رسالة سياسية أراد ولي العهد السعودي محمد بن سلمان إشهارها منذ توليه ولاية العهد في العام 2017 في انقلاب على ابن عمه الأمير محمد بن نايف وسائر أعمامه وأبنائهم. قرر الأمير محمد بن سلمان تقديم صورة جديدة للسعودية. سمح للمرأة بقيادة السيارة وأنشأ هيئة الترفيه، وقرر تطوير الاقتصاد السعودي. سبق ذلك اتخاذه قرار الحرب على اليمن عام 2015 بعد توليه وزارة الدفاع، إضافة إلى وقوفه خلف قرار مقاطعة قطر عام 2017. أراد بن سلمان تقديم نفسه بصورة الأمير المجدد لبلاده على الصعد كافة: الحزم والقوة في الخارج، والانفتاح والتطوير في الداخل. خارجياً تعثرت طموحاته، لم يتمكن من الفوز في اليمن ولا من كسر النظام القطري. أضيف إلى عثراته توتر علاقته بالولايات المتحدة الأمريكية، الراعي العالمي للنظام السعودي. السبب المباشر للتوتر كان قتل الصحفي جمال خاشقجي داخل القنصلية السعودية في اسطنبول في العام 2018. داخلياً، وفي مقابل الإجراءات الاقتصادية الموجعة للسكان وتحديداً الفقراء منهم ومتوسطي الدخل، كزيادة أسعار الكهرباء والوقود وخفض التقديمات الاجتماعية وزيادة الضرائب، لم تحقق رؤية بن سلمان الاقتصادية الكلية أي نتائج تذكر. اكتفى الأمير الشاب ببيع الفرفشة للسكان، حفلات غنائية وعروض أزياء وترويج للسياحة، والأهم تقليص دور المؤسسة الدينية ممثلة بهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، الجهاز الديني السيء السمعة. لم تعد كلمة المطاوعة مسموعة بالقدر الذي كانت عليه قبل وصول بن سلمان إلى الحكم. عوضاً عن الشرطة الدينية المتزمتة، أطلق بن سلمان يد أجهزة الأمن والقضاء في وجه معارضيه. صحيح أن السعودية لم تكن يوماً دولة ديمقراطية يحترم فيها حق الناس بالتفكير والتعبير. منذ إنشائها على يد الملك الراحل عبد العزيز بن عبد الرحمن آل سعود، حكمت المملكة بالحديد والنار، وكان النظام يلاحق معارضيه في الداخل والخارج. لكن الكثير من الناشطين السياسيين الذين عاصروا أكثر من حاكم من آل سعود يؤكدون أن التضييق على الحريات السياسية لم يكن يوماً بالسوء الذي وصل إليه في عهد محمد بن سلمان. وصحيح أيضاً أن السعودية كانت على الدوام تحتل المراتب المتقدمة عالمياً في عدد عمليات الإعدام سنوياً، إلا أنه لم يسبق لها أن أعدمت 81 شخصاً في يوم واحد، كما فعلت يوم السبت في 12 آذار مارس 2022 في السنة الخامسة من عهد محمد بن سلمان. الإعدام هنا ليس فعلاً قضائياً في نظام شديد الانغلاق، بل هو فعل سياسي. فبين الذين ارتكبت بحقهم جريمة الإعدام بقطع الرأس، أسرى حرب يمنيون، وأكثر من 40 شخصاً أوقفوا على خلفية نشاط سياسي أو تظاهر سلمي. لا داعي للحديث عن المحاكمات. كل المنظمات الدولية التي تعنى بشؤون حقوق الإنسان تنظر إلى المحاكمات في السعودية بصفتها محاكمات صورية تفتقد لأبسط معايير العدالة وحق المتهمين بالدفاع عن النفس. الإعدام الجماعي ليس سوى رسالة محمد بن سلمان إلى الداخل، كأنه يقول لسكان مملكة الرعب: بهذه الطريقة سأحكمكم. يريد أن ينسي الناس عهد محمد بن نايف الدموي. أنا أتفوق عليه في سباق الدموية، يكاد يقول عن ابن عمه. الأخير أعلن مطلع العام 2016 عن إعدام 47 شخصاً في يوم واحد. أما بن سلمان فسجل رقماً قياسياً عام 2022 بارتكاب جريمة قتل 81 شخصاً دفعة واحدة، ولا شيء يحول دون اقتراف جريمة جديدة أكثر فظاعة
في المستقبل إذا ما شعر الحاكم الشاب أنه بحاجة لمزيد من الدماء لتثبيت عرشه. المعنى السياسي لجريمة 12 آذار مارس 2022 أن لسكان السعودية انفتاحاً اجتماعياً ترفيهياً يريده رأس المال. أما في السياسة فمن يفكر مجرد تفكير بالتعبير عن رأيه المعارض مصيره السجن ثم القتل تعزيرا. بالإعدام الجماعي يؤكد بن سلمان أن اغتيال جمال خاشقجي لم يكن الاستثناء بل القاعدة.